هلو حبايب رورا الحلوين، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم تكونون بألف خير. رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم راح نسوي مشروبات سهلة وبسيطة للصيف وباردة، ومكوناتها همينة سهلة. هنا عندي ثلج وحليب وآيس كريم. راح اخلي اول شي ثلج بالخلاط، كمية ثلج شوي قليلة مو هواية، وراح اخلي عليهم قلاص حليب. اقيس هنا كوب حليب. هسه راح شو اسوي؟ راح اضيف كوب الحليب بالخلاط، وراح اضيف فوق كوب الحليب هاي الايس كريم. انتو ضيفوا الايس كريم اللي يعجبكم، تقدرون تستعملوا ايس كريم بالفانيلا، تقدرون تستعملوا الايس كريم الكاكاو، او الكراميل، اي نوع ايس كريم حابين تضيفوه، عادي. هنا ضفت اني هذا شلون اخضر بنكهة الفانيلا، وهنا هم حطيت شوية رشة فانيلا. اذا حسيتوا طعمه شوية مثل الفاهي تقدرون تحطون شوية شكر فوقها، واني هذا النوع كلش احبه وافضله. هسه راح نسوي النوع الثاني اللي هو مال القهوة. راح هنا بدون خلاط، هنا راح نحط شوية ثلج بالكوب، وراح هم نخلي كوب حليب بارد، يعني راح نخلي نص الكوب حليب. هنا خليت رغوة مال القهوة، الرغوة هاي سويتها خاشوقتين قهوة وثلاث خواشيق شكر وشوية مي دافي، وخضتهم هيك شوية وصار عندي هذا الرغوة. تقدرون تستعملون نسكافيه هم تخففونه بمي بارد وتذوبونه وتخلونه، تقدرون تستعملون اي قهوة انتو عندكم او تحبوها. وطبعا راح ازينها شوية كاكاو على مود يعطيها شكل حلو وبس. اذا هم حسيتوها فاهية هم تقدرون تحطوا لها شوية شكر وراح يصير طعمها طيب. وبس كان هذا الفيديو اليوم، هيك فيديو سهل وسريع، اتمنى انه يعجبكم. اذا عجبكم لا تنسون ال like والاشتراك. احبكم كما اشوفكم الف خير ان شاء الله فيديو جاي. مع السلامة.